شنو هذا عاوتاني؟ صندوق مدفون هنا وسط الصحراء، خاصني نشوف شنو فيه. وهذا قاصح الصداك لاه، ولكن والله ما نتفك معاه تنعرف السر اللي لداخل. واخا ما بغيتيش بالخاطر، هاد الحجرة غادي تحلك، خاصني نعرف شنو كاين هنا. وهاد الصندوق معكس الخوت، تحل. شوفوا شنو لقيت، كتاب صغير وقديم بزاف، ولكن علاش مخبيينه هنا؟ بلاتي شوفوا شنو مطروز هنا، 1975. شنو كيعني هذا التاريخ؟ واو، كتاب قديم وقطعه قماش بتاريخ 1975، ودابا هذه شي حاجة ماشي هي هذيك. شنو هو السر ديال هذا الصندوق؟ السر غريب، ولكن ما يمكنش نبقى هنا، خاصني نتحرك ونلقى الناس. المغامرة الحقيقية بدات دابا، خاصني نعرف هذا السر ديال 1975. الطريق قدامي طويلة ولكن غادي نوصل. واو، الشمس قتلاتني وهاد الرملة ما كتساليش، ولكن والله ما نرجع للور، خاصني نعرف الجواب. شوف تماك شي حاجة كتبان، صافي قربت نوصل، ما بقى والو، شفتها بعيني، ما كاين لا عيا لا والو. دابا خاصني نوصل، يلا ما بقيتش حاس بالعيا، الهدف كيبان قريب، خاصني غير نوصل. وصلت، كاينه الماء والشجر، صافي سلكت. هاد المرجع فيا الروح، كنت غادي نموت بالعطش، الحمد لله. خوتي ارتاحيت شوية، دابا نرجعوا لهاد الامانة، هاد الصندوق والسر ديال 1975، خاصني ضروري نعرف القصة ديالو. هاد الكتاب وهاد القماش وهاد التاريخ ديال 1975 شي حاجة كبيرة طرات في ذاك العام، ولكن شنو هي؟ هاد الصندوق والسر اللي فيه، ما يمكنش نبقى هنا، خاصني نلقى شي واحد يفهمني هادشي. يلا نرجعوا للطريق، دابا غادي نقلب على الناس. هاد الصندوق فيه سر كبير وخاصني نعرفه. شوفوا هادي طريق وها هما الديور تماك، صافي وصلت عند الناس الحمد لله. والخوت ها هما الناس، غادي نتوكل على الله وندخل عندهم، يا ربي يتقبلوني ويفهموا قصتي. دخلت، هاد الدوار ساكت بزاف، خاصني نرد البال مزيان، ما عرفت شنو كيتسناني هنا. الدوار كامل مجموع هنا، ولكن علاش ساكتين؟ بحال الا كيتسناو شي حاجة. ما كانوش خايفين، كانوا هازين غير رايه وكتاب الله باش يرجعوا لينا الصحراء ديالنا. هادو هما السلاح باش رجعت الصحراء. هذه هي المسيرة الخضراء ديال 1975، قوة الايمان. هاد الصحراء الخوت راها ديالنا، هاد الجدود ديالكم رجعوها بالايمان والحب، كل حبه رملة تماك مغربية. شوف العزيمة اللي كانت على وجوههم، غاديين بالايمان، ما هازين لا سلاح لا والو. هذه هي المسيرة، هكا باش رجعت لنا أرضنا. شوفوا العز، شوفوا الإيمان، شوفوا هاد الوجوه، شوفوا هاد العزيمة، كل واحد فيهم كان مستعد يموت على قبل حبه رملة من صحرائه. ذاك النهار العالم كله شاف المغاربة على حقيقتهم، ما كان لا خوف لا والو، كان غير شعار واحد: الله، الوطن، الملك. كانت بحال شي عرس كبير، عرس مغربي في قلب الصحراء، كل واحد كيعاون الاخر وكل شيء فرحان حيت كيرجع الحق لمولاه. حدثها ما كانش عندها مثيل، هذيك العزيمة اللي شفت في عينين المغاربة عمرني ما غادي ننساها. وديك الرايات اللي كانت كترفرف في السماء راه ما كانتش غير قطعه قماش، كانت هي الروح ديالنا اللي رجعت لصحراها. دابا عاد فهمت هادشي اللي في يدي ماشي غير صندوق، هذا هو التاريخ، هذه امانه ثقيلة خاصني نحميها ونوصلها لبلاصتها. هاد الامانة اللي لقيت علمتني بزاف، خاص الواحد ديما يدافع على بلادو وعلى حقه، هذه هي الوطنية ديال بصح. قلبي كيضرب بالجهد، هاد القصة وراتني شحال المغرب كبير، هاد الارض عزيزه علينا بزاف. المغرب ماشي غير خريطة، المغرب راه عائلة كبيرة، وكل واحد فينا خاصو يحافظ على هاد البلاد الطيبة.